معاي ميمي شهد. أنا بتبقى يا حلقة هي جتني حلف الضل ديزني مو صدري لف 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 لفها لفها لفها. دورها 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 لفها لفها. هدوخ لفها لفها. ماما إذا أقول لك يلا لا ما راح أجي. ما في لحلة. موسيقى كوسي. كم نحلة صدتي؟ اللحلة كلهم. كم نحلة؟ كم؟ روح شوفوا هناك روحوا هناك حتى أقولهم. البحر بنسبح. ليش ما تسبح داخل؟ ما أسمع. منى حلو البحر؟ أدور صحة. أشوف؟ الحين احنا سبحنا وخلصنا والحين نروح نتغدى. يلا عشو لحم. يلا شعرنا حلوين هناك هيك وشوفوا مع هذه الموسيقى ولا لا. الحين منى عشان شعرك كشه من البحر ايه فسكرت راسك بهذا. انت تشبه اللي لابسه بالضبط. ايش هذه بطاطا صح؟ بس كلهم يلا قول قول. وش بتزعل تتكلم؟ الله. هذا الفندق النخيل وهذا شنو؟ هيك المطاعم وهني ارابيلا. على بلا والبلين. طبعا ما في وايد مطاعم بس بنشوف شنو راح ناكل صح منى؟ صح يلا الحين يا بطل شكنان؟ ليش رحتي معها هاي؟ ليش ما جيتي نمتي عندي؟ ليش نمتي بفراشك؟ ليش رحتي وياها؟ ليش انتي معي ليش ما نمتي؟ مو قلتي بتنامي؟ اروح عندي اجي العب اي
يعني جاية معي عشان تلعبين صح؟ يعني جاية معي عشان يعانوا وتبي تلعبين صح؟ بنلعب واكل. يلا يا عصيرك. يا كعسل. غيرت المود بسرعة. الله طبعا عشان جايبة حقي أنا. Orange juice, one orange juice, huh? Thank you. لا منى ما يابت. منى يابت عصير برتقال؟ وين عصير منى؟ توها بتعصب بتصارخ. والله ابني في الجنة. حر نطري. يلا خفف الكرشة. انت ومنى وعلي بعد. تعبت توك بسم الله ماسك اللعبة. توك راكب. يا سلام. باكر فيه بعد والعصر راح نروح. باكر راح نقعد ومو باكر الصبح نقعد ونسبح. وريكم الشغل. باكر راح نطلع من المكان بس خلاص. يعني عندنا الحين 4 أيام يمكن صح؟ اي باكر رابع وبس. استانستوا؟ اكيد. شلون؟ نكمل بعد باكر ونشوف ايش بتسوون ان شاء الله باكر. شوفوا معنا. راح اخليكم تسبحون بالحوض هذا مال الاطفال. منى شفتي هذا الحوض مال الاطفال ترى. جسمي كله باين. ابي تسبح هني ولا لا؟ ما ابي اسبح هني، اسبح هناك. اي طول؟ لا هذا العميق بس بارد. هذول الاثنين عميق. انا ما طولي، هذاك طوله. صعب ما طولي. بس شكرا على المشاهدة. الحين احنا خلصنا الحلقة. تريقنا خلصنا. رجينا خيرك. تونا تريقنا خلصنا ونزلنا الحين وشوفوا شنو يسوون بالفندق. هني شنو مسوين فعاليات في وافل بانكيك ولحم ودياي برجر خانق ننانق وباستا وبيتزا وشيب فيش شيبس فود فيستيفال. فعاليات اليوم حلوة بيكون هني. والحين راح نروح نسبح. لا ليش؟ منى راحت تطب بالماي. وين تغرقين؟ منى يا منى. وين منى يلا. بسم الله. هاي منى. طيب فاضل اذا سكر عليك ما راح يتبطل. ترى انت دب ما يصير إيه. تدشي. ما تقدر تدشر. لا تحاول. ما تقدر تجيب كبر. يلا سكر الكبد عليك. سكر خلاص ما نقدر نطلع فاضل. والله تعورين خلاص. بس غير يدفونه. يلا انا صمونه غيرنا الغرفة طبعا. جعلنا غرفة. خذينا شاليه داخل الفندق. باثروم. غرفة كينج سايز. وغرفة سريرين.
وراح نجيب بعد سريرين حق منى وفي الطول.